يا علي، يلا يا منصور سامي سويها. ها. علي. يقولون كارت السيارة بچبس منصور سامي ما ينزل بكل مكان، فاليوم راح اروح الخمس مناطق مختلفة داخل الديوانية واشتري من كل منطقة چيس، بس حتى اشوف يا منطقة بيها حظ ويا اسواق حقيقية تنزل الجوائز. قبل لا تشوفون الفيديو اضغط على الزائد تلقونه جوا صورتي وسوي القلب احمر. بسم الله، نبلش باول واحد ونشوف. يا الله، حرف النون والطعم ولا غلطة. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. منصور سامي، عندك شبس؟ أكيد، هذا بالمصداقية. انطيني ثاني. ما طلع شيء. سوي لايك للفيديو حتى نكمل نجيب السيارة نجيبها. من هاي الاسواق راح ناخذ واحد. الثالث. اوه، شنو هاي؟ ماكو شيء. الرابع. طبعا الولد اشتروا ثلاث شباسه، ثلاث احرف طلعوا، وهذا الشيبس الخامس والاخير وراح يفتحه حسنين على حظه. يلا حسنين. يا علي، يلا يا منصور سامي سويها. ها، شوف الطعم. وبالنهاية شيبس منصور سامي مليان جوائز، سيارات وليرة ذهب وبلاي ستيشن وبايسكلات، فلا تنسون تشاركون هذا الفيديو حتى اصور لكم فيديو ثاني وثالث ورابع ولحد ما نجيب السيارة.